اذا بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوفوا فيها لو باغي سونتر ديال لي كوردوني دو باغي سونتر دو 3 بوين. دونك غادي نشوفوا دابا كيفاش غادي نحددوا الاحداثيات ديال مرجح 3 نقاط. اذا دونك لو بلان اي موني d'un repère OIG. دونك عندنا واحد الغوبير اللي هو معلم OIG tel que عندنا لو بوين A B C tel que لو بوين A عندها الاحداثيات ديالها اللي هما لي كوردوني ديالها هو XA YA. لو بوين B عندها الاحداثيات ديالها اللي هما XB YB. اي لو بوين C الاحداثيات ديالها في OIG هي XC و YC. مزيان. دونك هادو عندنا هما اش هما الاحداثيات ديال هاد لي 3 بوين dans le repère OIG. مزيان. Donc G est le barycentre ديال les points pondérés A alpha, B bêta et C gamma. Donc عندنا هاد les 3 points pondérés. Donc عندنا A donc متصل بها العدد donc alpha, B bêta و سي غاما. مزيان. دابا عندنا هاد لي دوني هادو بغينا نحددو من خلالهم لي كوردوني ديال لي 3 بوين ديال دونك لي كوردوني ديال لو باغي سونتر ديال 3 بوين ديال هاد لي 3 بوين. دونك عندنا هاد القاعده خصنا نحفظوها. دونك غادي نحددو اولا لابسيس يعني الاوف سول ديال لو باغي سونتر غنسميو اكس جي. اكس جي يعني اوف سول لو باغي سونتر اللي هو جي. دونك الاوف سول ديالو تنحددوه بهاد العلاقه. دونك تناخدو هاد الفا وكنضربوه في اكس ا. اكس ا بلس دونك بلس بيتا. دونك غناخدو هاد بيتا وغنضربوه في اكس بي. دونك بيتا اكس بي. دونك هنا غنديرو فوا راه كاين الضرب هنايا باش نبين لكم مزيان راه كاين الضرب. دونك عندنا donc alpha fois xa plus bêta. Donc bêta غنضربوها xb fois xb plus gamma غنضربوها فاش غنضربوها xc xc. وكلشي غادي نقسموه دونك سور غنديرو alpha plus bêta plus gamma. donc alpha plus bêta plus gamma. Donc هذا هو l'expression ديال l'abscisse ديال لو باغيسونتر يعني اوف سول ديال لو باغيسونتر ديال 3 بوين. دابا غادي نمشيو نشوفو الارتوب اللي هو y جي. مزيان. دونك هنا غنديرو y جي. دونك y جي اللي هو الارتوب اش كيساوي. دونك هنا غناخدو الفا وغنضربوها في y ا. دونك غنديرو الفا y ا بلس بيتا y بي. دونك بيتا فوا y بي بلس غاما في y سي. دونك غاما y c. donc sur اش كنديرو هنايا sur h sur alpha plus bêta plus gamma. donc alpha plus bêta plus gamma. donc هذا هو les deux expressions ديال لي كوردوني ديال اكس جي و y جي. دونك نحفظوا هاد لي زيكسبرسيون. من بعد غنديروا تفريغ بسيط ولا مثال بسيط باش تفهموا كيفاش كنطبقوا هاد لي دو غولاسيون باش نجبدوا لي كوردوني ديال الباغي سونتر ديال 3 بوين. دابا غنمشيو نشوفوا مثال ونطبقوا فيه هاد لي دو غولاسيون. دونك نديرو اكزامبل.
دونك هنا غادي نخليو هاد لي دوني وغادي نبدلو هاد اكس ا نديرو بلاصتهم اعداد باش يمكن لينا نحددو اكس جي و ايكغيك جي اللي هو لي كوردوني ديال الباري سونتر ديال 3 بوين. مزيان. دونك حنا غادي نحيدو هاد اكس جي ونبدلوهم بالاعداد، نبدلوهم اعداد، نحيدو الفا ونحيدو بيتا ونديرو بلاصتهم اعداد ونحددو دونك لي كوردوني ديال الباري سونتر ديال 3 بوين. مزيان. دونك هنا بالنسبه ل ا غنديرو موان 3 2، غنديرو موان 3 2. في بي غنديرو الاحداثيه الدوله هي 2 4، وهنا غادي نديرو موان 5، نديرو موان 5 ونديرو 3. مزيان. هنا في بلاصه الفا وبيتا وغاما غادي نديرو في بلاصه الفا غنديرو 2، وهنا غنديرو موان 3، وهنا غادي نديرو 5. مزيان. دونك شنو هي لا كيستيون؟ لا كيستيون هي اللي نحدد احداثيات الباري سونتر ديال هاد لي 3 بوين. مزيان. عندنا لي كوردوني وعندنا هاد لي بوين بونديري. دونك نمشيو دابا نحددو اكس جي. قلنا بان اكس جي اش كتساوي، دونك نحفظوا هاد لا فورمول. دونك اكس جي اش كتساوي هي الفا اكس ا بلس بيتا اكس بي بلس غاما اكس سي sur alpha plus bêta plus gamma. دونك هادشي اللي درنا. مزيان. دونك نعوضو اش عندنا هنا في الفا، عندنا جوج، دونك غنديرو 2 فوا اش اكس ا هو موان 3. مزيان. زائد اش زائد بيتا شحال فيها هي موان 3، غنديرو هنايا موان 3 فوا دونك بيتا في اكس بي هو اكس بي هو جوج. مزيان. زائد دونك بلس غاما عندنا هو 5، دونك غنديرو 5 فوا y اكس سي هو موان 5 سور غنديرو شحال الفا بلس بيتا بلس غاما اللي هي 2. دونك هنا نحاولو نكتبو هاد الفراكسيون تكون باينه مزيان. دونك نعاودو هاد الفراكسيون نكتبوها مزيان. دونك هنا باش تبان لكم مزيان. دونك هادي بلس. مزيان. دونك هنا نديرو الفا بلس بيتا بلس غاما اللي هي 2 بلس موان 3 بلس 5. دونك اون فيت اتونسيون، ردوا البال لهادي، راه خاص الفا بلس بيتا بلس غاما يكون ديفيرون ا 0. دابا غادي نجمعو، مثلا قلنا 2 بلس موان 3 هي موان 1، موان 1 بلس 5 هي 4، دونك ديفيرون ا 0. دونك مزيان. دابا غادي نحسبو هاد اكس جي. دونك غتعطينا اكس جي اش كتساوي اكس جي. دونك نحسبو 2 في موان 3 هي موان 6، دونك غنديرو هنا موان 6. Moins 3 fois 2, c'est moins 6, donc plus moins 6. Mazien. Plus 5 fois moins 5, il y a moins 25. Un jeu plus moins 25. Sur, donc 2 plus moins 3, il y a moins 1. Au moins 1 plus 5, il y a 4. Mazien. Donc on va dire que donc moins 6 plus moins 6 il y a moins 12. Moins 12. Alors tiens, il y a moins 12 plus moins 25 sur 4. Donc quand je mets d'abord moins 12 moins 25, alors tiens, il y a moins 37. Moins 37 sur 4. Moins 37 sur 4. Donc, هذا هو XG ديال هاد لي 3 بوان. دابا غادي نمشيو نحسبو YG.
دونك هذه ابليكاسيون بسيطه باش تعرفوا كيفاش طبقنا هاد لي دو غولاسيون ديال اكس جي و جي ديال لي 3. نمشيو دابا نديرو دونك y جي. اش كتساوي y جي؟ قلنا هي الفا فوا y a بلس بيتا فوا y b plus gamma fois yc sur alpha plus bêta plus gamma. Donc alpha plus bêta plus gamma خاص يكون h différent à 0 toujours. طرطوا البال alpha plus bêta plus gamma خاص يكون différent à 0. يكون différent à 0. Donc هاد la condition est très important علاش؟ حيت كيكون عندنا هذا في لو ديناتور تيكون الفا بلس بيتا بلس غاما في المقام ما خاصش يكون عندنا مقام تساوي صفر. مزيان. هنا راه عندنا قبل جرب لا جمعنا جوج مع ناقص 3 مع 5 لقيناهم ديفيرون ا 0 دونك ما عندناش المشكل. اذا نمشيو نحسبوا دابا y جي نعوضوا الفا هو جوج دونك 2 y ا دابا غنمشيو y ا هو جوج بلس اش بيتا هو موان 3 فوا اش y بي شحال هي 4 بلس كوا بلس غاما شحال عندنا في غاما 5 غنديرو 5 فوا اش فوا y سي شحال عندنا في y سي عندنا فيها 3. مزيان نحسبو دابا ونديرو الفا بلس بيتا بلس غاما هي 2 بلس موان 3 بلس 5 مزيان. نمشيو دابا نحسبو دونك هنا غنديرو y سي كيساوي دونك نحسبو 2 فوا 2 سي 4 moins 3 fois 4 c'est moins 12 وغنديرو 5 fois 3 c'est 15 plus 15 sur 2 plus moins 3 c'est moins 1 plus 5 c'est 4 حسبنا ديجا هي 4. مزيان دابا غادي نحسبو 4 plus moins 12 ça fait combien? C'est moins 8 plus 15 sur 4. Donc moins 8 plus 15, ça fait combien? Donc moins 8 plus 15, c'est 7 sur 4. 7 sur 4. Alors, achetons les coordonnées ديال الباغي سونتر ديال هاد لي 3 بوين. دونك بصفه دونك هنا غادي نكتبو اون جينيرال غادي نكتبو بان جي اش عنده اكس جي وعنده y جي يعني عنده اوفسول و اورتو. اشنو لقينا في اوفسول؟ لقينا هي موان 37 سور 4 وشحال لقينا في y جي هي 7 سور 4. اذا حتى لهنا غادي نكونوا حددنا لي كوردوني ديال الباغي سونتر ديال 3 بوين بهاد لي دو غولاسيون وشفنا ابليكاسيون بسيطه باش نفهموا هادوك لي دو غولاسيون. اذا حتى لهنا غادي نكونوا كملنا لي كوردوني ديال لي 3 بوين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.